الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية لرأيته خاشعا متصدعا من خشية بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يسلمك يا ابو الله اكبر الله اكبر. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
قارئ أول في كل عالم. الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله قارئ أول ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. القدوس
السلام المؤمن المهيمن ما شاء الله ما شاء الله. العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون